السلام عليكم الاخوان المشاهدين، كي دايرين؟ بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا في احسن حال. انتم الاخوان مباشرة معكم من سوق الحد بام مدينة سطات. الاخوان غنشارك معكم هذا الفيديو هذا، الله يبارك. انتم الاخوان السلعة راها موجودة الاخوان، اللهم بارك. بقاو معنا حتى نعرفوا الاثمنه. بقاو معنا الاخوان حتى نعرفوا الاثمنه. انتم الاخوان السلعة راه موجودة، الله يبارك. انتم الدجاج البلدي كما كتشوفوا، كاينه قنيه حتى هي، كاين الحجل، الكنار، السلعة موجودة الاخوان، الله يبارك. وكي داير رفقي؟ بخير هاني صحيحه يا ربي، الله يحفظك الله يحفظك. شحال دايرة هاد السلعة خويا؟ شحال دايرين هاد العرارق الصغار؟ هاد العرارق الصغار اخويا 30 درهم. 30 درهم الواحد. بلديين. عرفت بلديين. وهذوك الدجاجات البياضات اخويا؟ البياضات 1100 الوحدة. وهذوك الحجلات؟ حجلات 2800. انتم كما كتسمعوا الاخوان الحجلات بجوج 2800 على 70 درهم الوحدة. وهذا الكنار هذا 1400 هي 70 درهم. هي 70 درهم. اللهم بارك الاخوان، السلعة موجودة. هذوك العتوقات في يوميات. انتم الاخوان قرب لكم الصورة باش تشوفوا السلعة كي دايرة، الله يبارك. وهاد القنيه خويا 100 درهم. انت وذكر، انت وذكر، الله يبارك. دوز هاد الرحبه ديال الدراري ولاد المدرسة، الله يبارك. ولاد المدرسة، دوز ولاد المدرسة. انا غادي نشد عليهم، ضروري. ولاد المدرسة في يومي وحجل، كاين في يومي والحجل هنايا. انتم الاخوان كما كتشوفوا هنايا الفلوس ديال الفيومي، وكاينين شي حاجة ديال الحجل. اللهم بارك. شحال داير الثمن ديالهم؟ 20 درهم الواحد. الثمن الادنى. داكشي اللي كاين. انتم اللهم بارك يا ربي امين. دوز عند الحاج تا هو راه عنده ديك، غادي ندوز عند الحاج شاوه. وقول لي اخويا الفقيه، بالنسبة اللي خاصاتو شي حاجة ديال الفلوس ولا شي موجود، خاصاتو 100، خاصاتو 200، خاصاتو توجدها ليه، ما تخممش. نعم تخلي الرقم التليفون ديالك الفقيه. قول اخويا. اخويا 076 076 23 23 65 65 63 63. النمرة الاخرى انوي 06 06 26 26 00 00 37 37 70 70. النمرة ديال الاخ انا الله يحفظك من الدين يا ربي امين. الله يكبر بك، الله يكبر بك، والله ييسر الجميع. انتم الاخوان السلعة اللهم بارك. الفلوس هنايا، الفلوس هذا راه خليط الاخوان ديال البلدي، خليط السلالة، اللهم بارك. راه السلام عليكم، كي داير؟ بخير هاني، الله يحفظك. الثمن ديال هاد الفلالس اخويا شحال؟ 500 ريال الواحد. انتم الاخوان كما كتسمعوا راه 500 ريال الواحد، هما في صحة جيدة الاخوان، اللهم بارك. والله ييسر لك، الله ييسر، الله ييسر لك. خويا البشير كي داير هاني، الله يحفظك. شحال هاد الوليدات ديال اللحمة؟ 350 الجوجه. انتم الاخوان كما كتسمعوا 350 ريال الجوجه الاخوان. وهادو اللي فات القفزنا يا خويا البشير بحال الثمن اللي منين ما بغى ياخذ، هذاك الشيء اللي كاين. انتم الاخوان خويا البشير مختص في الوليدات ديال الحمام، اقنيه اللي خاصاتو شي حاجة راه مرحبا والف مرحبا. ممكن تخلي الرقم ديالك اخويا البشير اللي بغى شي حاجة. قول اخويا. 06 63 82 52 10. حتى الرقم ديال الاخ ديالنا هنايا، اللي خاصاتو شي حاجة يتواصل معاه راه يوجدها ليه، والسيد راه معقول على الضمانة ديالها الاخوان. الله ييسر اخويا البشير، الله ييسر ليك. وكي داير ابو محمد؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، الله يكبر بيك. شحال الثمن ديال هاد الفرارج ابو محمد؟ هادو اللي هنا لتحت، هادو 100 درهم الواحد. انتم كما كتسمعوا الاخوان، الفرارج هنايا هادو شي حاجة زوينه، اللهم بارك، 100 درهم الواحد. والدجاجات في يوميات ابا محمد؟ خلي راه كيبيع يشري، خليه تيسالي. انتم الاخوان الوليدات ديال الحمام تا هما موجودين، اللهم بارك. لا زوين هذاك راه قال فتي افتي فرينة وفارينة بخصوص فارينة. انتم الاخوان القنيه تا هي اللهم بارك. والقنيه الثمن ديال ابا محمد تا هي شحال هنا؟ 800 الوحدة. انتم الاخوان القنيه راه 40 درهم الوحدة، اللي خاصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا. والوليدات ديال الحمام شحال بعتي؟ 400 الجوجه. انتم الاخوان السلعة راه موجودة وحتى الثمن راه مناسب، ما كاين باس الاخوان. والله يسر لك ابا محمد. ما عرفتش واش هو اللي مخبز ولا لا. اش باقي زاكين اخويا؟ فاش شنو باقي، شنو تبت معاك الاخر؟ على 2400. انتم الاخوان هذا راه قاطعهم ب 50 درهم الواحد، طا واحد السيد 2400.